السلام عليكم السادة الحضور. امبارح بالليل انا كنت نشرت فيديو بث مباشر على صفحتي، شتمت فيه عيل اغتصب بنات ناس وقطع ايدهم واتك عرضهم. الواد دوت اسمه ابو طارق الزاني الحرامي. خلاص، النهارده اصحى من النوم الاقي ان احمد ياسر محمدي لعيب كرة مشهور هو كمان اغتصب بنت انجليزية في قطر اسمها اليانور هارتي. طب ده يرضي ربنا يا جدعان؟ يعني هو اغتصاب بنات الناس كده ببلاش؟ وبعدين بيقول في اقواله: ما البت حلوة، البت حلوة بيضة وشعرها اصفر وعينها خضرة وحياة امك. طب ما انت امك حلوه، يبقى تسمح لي انا احمد جلال اغتصب امك يا خول؟ ما انت اختك حلوه، تسمح لي انا احمد جلال اغتصب امك يا عرسه؟ المعرسين زادوا ليه يا جدعان؟ تكونش يالا تلميذ من تلاميذ ابو طارق الزاني الحرامي؟ الاغتصاب جريمه الخولات يا خول، يا خول يا جزمه. ليه تجيب العار؟ ليه تجيب العار يا كلب، يا ابن الكلب، يا برج الكلب؟ الله يلعنك ويلعن اللي رباك. يا ترى الرياضة أمك ولا أبوك ولا مدرب الكورة اللي كان بيدربك في يوم من الأيام، ولا حتى المدرس اللي في المدرسة اللي أنت اتعلمت على إيديه خول معلمكش إن بنات الناس ما تندس؟ بنات الناس ما تنداس يا انجاس، سواء مصرية سورية عراقية انجليزية ايطالية يهودية. بنات الناس ما تنداس يا انجاس، يا نجس يا نجس. ايه ذنب الناس اللي شغالة في قطر يالا؟ لما تتشير قضيتك يالا والانتربول الدولي هو اللي بعت لوزير الداخلية المصري، ووزير الداخلية المصري أصدر قراره بالقبض عليك، ولوك هربان عايش حياتك في شرم الشيخ ومش في دماغك ان انت هتقطع عرض بنت من بنات الناس يا خول. ايه ذنب الناس اللي شغالة في قطر؟ مين المواطن القطري اللي ممكن يدي الأمان لأي شخص مصري يشتغل عنده؟ ليه تهينهم؟ الناس الشقيانة والناس اللي مسافرة تشتغل وتاكل لقمتها بعرق جبينها وتصرف على أولادها بعرق جبينها. يا خول، يا خول يا عرس، مصر منك بريئة يا خول. إن شاء الله تاخد إعدام يا كلب يا ابن الكلب، إن شاء الله تاخد إعدام يا كلب يا ابن الكلب.